جالسين بعد الصلاة كذي، وعندي شنطة هذه خربانة، قلت بصلحها. لك تشوفون هذا الجرار مكسور، خلاص مكسور من هني ومكسور من هني. قصيته بمقص والحين بعقه، لكن وين يجيب جرار نفس المقاس ونفسها؟ لازم تدور، اذا جبت شنطة ثانية يمكن ما يطلع الجرار نفسه. فانا شو بسوي؟ ما محتاج حق الجرار في هذا المكان، فبجلع هذه ومالي حاية في المخبى هذا، بجلع هني وهني بخيطه ببرة. هذه ها تشوفون الابرة، هذه الابرة بحاول اخيط هذا، وبستعمل هذا الجرار بشيل هذه القبضة هذه وبحطها وين؟ في الشيء الرئيسي اللي هني. شوفوا كيف؟ لان هي اكثر الجرارات حتى هذا مكسور، شوفوا. بس الحمد لله في واحد، يعني اثنين بنستعمل واحد هذا عادي، وهذا مكسور براي حطيناه على الزاوية. نستفيد من الشنطة. والله الشنطة غالية ما برخيصة صراحة، وماركة بعد. هاي ماركتها، يعني شنطة ماركة، وصراحة شيء من الآخر حتى والله. طبعا قصيت هني، ليش ما قصيت من هني؟ قصيت هني عشان أجر الجرار وتبدأ عملية الخياطة هني. شفت كيف؟ فهي يعني كل شيء له فكرة، يعني مو بس تعال وسو. هني أحاول إني نسحبه كذي، ونحاول نطلع الجرار الحين بهذه الطريقة أساس. وهذا شوف كيف سكر، والحين بطلع مني بسحبه. تمام يا إخواني، بس لأني أصور ما أقدر أطلع قدامكم. تعرفون يا إخواني شو اكتشفت؟ بعد ما بطلت هذا كل شيء، اكتشفت ان هذه مكسورة. شوف يا اخواني، مكسورة اي والله. يعني صدمتني، يعني انا بطلع فيها ذكي، لكن سبحان الله شوف ما يخبي لك الغيب. المفروض افتش عليها عدل قبل ما ابطلها. شفتوا كيف؟ فعادي بسيطة، اقدر الحين استفيد من القطعة هذه، لان عندي هني تلاحظون وين؟ لحظة شوية، هني تلقون ورا هني بالخلف، لو تلاحظون هني بالخلف هذه موجودة، كل شيء موجود، لكن هذه مش موجودة. هاي العصا، بحاول استخدم العصا هاي هني، والجرار نفس ما قلت بخيطه. الامور طيبة يعني ان شاء الله باذن الله. جيت بركب هذه هني، اول ما حاولت ادخلها انكسرت. مرة تعبانة هاي القبضات، مرة تعبانة، تقول كأنها داقتنها الشمس. وأن ماركة، أي ماركة، شنطة شكلها متالكة، لكن ما عليه. حاول ادور في الساماني هذا دوم يجمع فيه انا هني. ان شاء الله بنحصل شيء ممتاز ان شاء الله. في اشياء هني ولا لا؟ على حسب ترى. دوم نجمع سامان هني. شوف القبضة، احاول قد المستطاع ما اعق اي شيء. نستثمر السامان والاغراض يعني دايما، باي قدر المستطاع احاول ادور. اي نعم، ما شاء الله. دورت عاد ما لقيت شنطة قديمة عندي ولا خربانة. والقالك هذا مال البرانيس اللي يحتفظون فيه في البرانيس هذا. والقالكم السحاب هذا تشوفونه، هذه الأصليات. الحين ببطلهن لأن ما لنا حايفين، حاط فيه هنا أكياس وأشياء أغراض ثانية. بشل السحاب هذيل الاثنين، وإن شاء الله بستفيد منهن إني أركبهن في الشنطة هذه تشوفون يا أخواني. أخواني خلاص صلحتها، ركبت له سحاب وامورها، شوف سليم. لو تلاحظون هني قصيته، والحين بخيط. الحين بسوي الخيط هني اساس ما هذه يوم توصل هني ما تطلع برا، فالخياطة بتكون هني في هالمكان وخلاص. والسحاب كذي، السحاب تصلح خلاص واموره طيبة. تمام يا اخواني، ان شاء الله الشنطة بترد صاحية ونستفيد منها بدال نعقها. هذه شكل الشنطة، شوفوا يا اخواني، هذا شكلها، وبنستفيد منها ان شاء الله. تمام يا اخواني، اهم شيء تستثمر. وهذه ما باهن، هذه بعقهن ما يحتاج. حق الصغارية زين، انا اباها حقي هاي، احط فيها ملفاتي، احط اوراقي. هذا الحين بقصن هني، بقصن. وفي سحاب هني اقدر اجرها، بعد يبغى تصليح. هذا مكسور ترى، اللي حاولت ادخل فيه الحديدة هذه. طبعا يا اخواني ما لقيت خيط اسود، لقيت بني، والبني قريب من الاسود، يعني ما بيبين، يعني يوم بخيطه ما بيبين. ولا بعد بعطيكم نقطه اخواني، حتى هذا استفدت منه، يعني هذا ما خربته، يعني هذا مال البرانيس ما خربته، خليت واحد. ترى الواحد يؤدي الدور، يؤدي الدور. بس شو بسوي الحين؟ انا اذا قصيته مني ومني وطلعت منه حبه واحده حديده، بهذا حتى بخيطه مني اساس هذا ما يطوف يطلع برا. يعني حتى هذا ما خربته، يعني لو انا بصلح ما بخرب. هذا اقدر استفيد منه. هذا موجود واحد هني وواحد ركبته هني. بس هذا انا بعد اباه، ترى اباه حق هذا اللي ورا، اباه هني. بس شو بسوي الحين؟ بتريا، يمكن الله يرزقني احصل واحد ثاني، او هذا
بعد فترة ينعق ما حد يباه ولا شيء، بنعقه بشيل هذا منه، بستفيد منه هذا. تمام يا اخواني؟ فلا تعقون شيء، استفيدوا من اي شيء قدامكم. تمام يا اخواني؟ هني عملية الخياطة يا اخواني، تشوفون كيف؟ الحين الخيطة عشان شوف هذا خلاص، شوف وقف، يروح يرد، يروح يرد، واقف، تشوفوا؟ خلاص ما يطلع، اموره طيبة. شوفوا اخواني، وحتى هذا صلحناه، تشوفونه؟ خلاص شوفوا كيف؟ خلاص صلحناه. خلاص حتى هذا ما خربناه، يعني نصلح بس ما نخرب قد المستطاع.